بعد مرور فترة على انتحاري سمح لي الله أن أعود لأرى أهلي. رجعت لبيتنا متردد وخايف، وما ادري كان من حيطانه مفقود، وشفت وادم حزنها مخرب البيت علي، وجوههم وهدومهم سود، ناس مسودنة وتصيح صياح، تشلع بالشعار ومزرف الخدود، وشم دخان طالع من العظام، وشرايين اللي عليهم فوق الجلود. اباوع على وجوه اريد اعرف الناس، وجوه بلا ملامح طام هدود. وشفت واحد كبير ووجهه مألوف حاضن صورتي وفوقها ممدود. ابوي الخوز زلمه والقوي كان علي مكسور ظهره وقلبه ممرود. درت وجهي وقلت ما باوع عليه، وشفت رماد محطوط بعبايه. يا سلام، حرمه مبهذله ومطشره على القاع وما تبكي عليه مثل نثايه. الله، من خلص دمعها وشل على العيون ودم اسود يخر من الثداي. شمت ريحتي وحستني موجود، قالت ابني طلعت امه هاي. Ay söner.